ماماك تروح تخطب لخويا. Normalement حنا جينا نقصوا عليك وحده، كون بغى ربي كون لقيتك برا تسنى فينا بال plat اللي فيه التمر والحليب وزيد تخلصنا كاع، ماشي تقول لي انايا من كل حاجة جيبي لي ثلاثة. زيد شان شروطكم. دارها وحدها. ضحكتني على بالك، الا كان انا امو مازلت ساكنة مع جوزتي، كيفاه انا كنت ندير لها دار وحدها؟ وصدق شحال راكم طالبين؟ 70 مليون برك. علاه راني دايا بقرة انايا كل يوم رايحة تحلب لي؟ يا خويا انا ميمتك ساعدني فيها ونديها عليك. والله ما كان كيفاه الحاج. اما لا انا نروح وكي دير ال solde عيط لي. خلاص غير قعدي، رانا شارطين عليك 25 مليون. نديها عليك ب5 ملايين، والله غير خليها لك بباصة. علاه الذهب هذا كاع راني دايا بتبدر البودور واقيلا. حنا بكري كنا غير بخاتم منقوش وسرح، المهم تدي راجل. والله ما نكذب عليكم انا كنت باغيت له بنت اختي، الا مظرافه ولا نظافة ولا زين ولا شطارة مكموله والكمال لله. ايه بصح شنقولوا، هو بغى بنتكم 10 سنين وهو يسركل بها في الزنقة مرندفها. شوفي حوفروا مني حوفروا من ما كنتش مأمنيني، راكم مخلوعين. والله ماني نزيد عليكم يا خياتي، قبضوا اي واحد في الزنقة قول له فلان وفلانه، يقول لك هذا واش متخبيين من الغد تحت الشجرة. ما لا هذو كاع بناتكم؟ ايه هذو هم. ما شاء الله، شكون فيهم من العروسة؟ مولات الاصفر. هذه ما طرقش وحسبتوها لي ب70 مليون. نعميتها وليدي، ها كون ديك اللي حداها. واش رايكم ندي ديك اللي لابسه ال rose ونزيد لكم 5 ملايين، هكا 10 ملايين؟ اه. ماما كيجوا يخطبوني. لا ورد لا والو، زيد رفد لي تحت طبقه وحده. ما نعرف من وقتاش الناس يخطبوا طبقه وحده. ها هي بنتي طحتي على راسك، هذو باينة بلي جواع. المهم فاه كنا في الشروط، تبع معايا مليح. حنا ما طالبين والو، طالبين غير هنا بنتي هذه اللي قدامكم الصداق تاعها 100 مليون. يا حوجي ساعدينا كيما ساعدناك نهار اللي جيتي تخطبي بنتنا. يا اختي كل واحد والسلعه اللي عنده. انا بنتي عزيزه عليا ما نقصلهاش السومه، انتوما بنتكم رخصت عليكم نقصتوا لها، الله يسهل. المهم انا بنتي دارها وحدها، ما نقبلهاش تسكن مع العجوزة، لا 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 لا، لا ما تنغبنش كيما غبنت انايا. انا بنتي ما دارتش ال permis باطل، الطوموبيل تشريها لها قبل ما تجي عندك. بنتي بنت الفشوش، ما تعرف الطيب، ما تعرف تعجن، ما تعرف تخبز. يا خويا جعت، ارفد مرتك وخرج برا تاكل. وال ménage لل femme de ménage، انا بنتي ما تكسرش ظفرتيها على جالك. واكد لي على الذهب تاع الشوفه وتاع الخطبة وتاع الفاتحة وتاع الدخلة، وجيب الذهب الثقيلة، انا بنتي تبغى الحدايد ثقال. واهم حاجة عندي بنتي ما طيش صحتها في الولادة، عندك زوج مسموح بهم برك، واحد تولدوه هي وواحد تولدو تايا.